السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفة اليوم لمحبي الكراميل، كيكة بذوق الكراميل، تجي هشيشة وخفيفة. جربوها أكيد تعجبكم وتعجب وليداتكم. نخليكم تشوفوا الفيديو، فرجة ممتعة إن شاء الله. في هذه الوصفة فرغت علبة من كريم ديسير اللي الوزن تاعها 100 غرام، وراني نعبر بها كامل المقادير. عملت 4 حبات من البيض مع علبتين من السكر، ونخفقهم حتى اللي يولي المزيج فاتح ويضاعف الحجم تاعو هيدا. من بعد نضيف علبة من الزيت، نضيفوها كي الخيط غير بشوية تدريجيا. من بعد نضيف العلبة تاع كريم ديسير اللي فرغتها في الاول، ونضيف علبتين اون بلوس زياده، يعني 3 علب في المجموع، ونخفقهم حتى اللي يتجانس المزيج هيدا. ضفت كذلك عطر الكراميل اللي هو اختياري، اذا كان عندكم متواجد ممكن تعوضوه بلا فاني فقط. ونضيف 4 علب من هاد العلبه اللي بديت بها في الاول، نكمل بها حتى الاخير من الفارينه اللي هي الدقيق الابيض او الطحين، ضروري تغربلوهم. نضيف كذلك رشه من الملح، انا ضفت كترت شويه لكن نتوما ما تكتروش الملح بزاف. ونضيف كذلك ظرفين من الخميره الكيميائيه اللي هي 20 غرام. نغربل كل شيء، توجو غربلوا الفارينه باش الكيك يجيكم خفيف ويجي هشيش. سورتو الخميره الكيميائيه غربلوها، لانكم لو ما تغربلوهاش يبقاو هذوك الكويرات تاع الخميره في الاخير يعطيونا مروريه. ونخلطوه غير بشويه الفارينه، دخلوها بشويه غير يتجانسوا المكونات، نحبسوا ما نزيدوش نعاودو نخلطوا. مقادير عطيتها لكم مضبوطه. الان ندهن الصحن بالقليل من الزبده، ونرشو هيدا بالفارينه رشه خفيفه، ونحيو الزائد، نرفضوا الزائد، ونفرغ الخليط. نتاكدوا ان كامل المكونات تجانسوا مليح بالسباتول، ونفرغوا هيدا الخليط. مقاس تاع هذا الصحن هو 30 سنتيم. الفرن عملته يسخن على 180 درجه على نار متوسطه. ندخلوه الان الفرن حوالي 25 الى 30 دقيقه كل واحد والفرن تاعو. بعد ما مرت عليها 25 دقيقه بديت عليها النار من الفوق حتى اللي خدات هذا اللون الذهبي الجميل. توجور نتاكدوا بسكين ندخلوه في قلب الكيكه لما تكون في الفرن، قبل ما نخرجوها من الفرن نتاكدوا ندخلوا سكين فيها لما يخرج نظيف، يعني ريها طايبه. بالنسبه للمرحله الثانيه نحضروا الكراميل اللي فيها 150 مليلتر من الحليب. نعملها على نار تسخن، هيدا نعملها في كاسرونه ونعملها على النار. نحتاج كذلك 200 غرام من السكر، عملته حتى هو يتكرمل على نار تكون قليله، وخليوه يتكرمل على خاطره. مره على مره نحركوا المقلاة غير هيدا، لما نشوفوا بدا يذوب كامل عاده نحركوه بملعقه خشبيه، نساعدو هيدا بملعقه خشبيه حتى اللي يولي كامل مكرمل. في هذه المرحله صاي ما نزيدوش نخليوه يتكرمل لان من بعد يولي مر. نبدا نضيف الان الحليب هيدا تدريجيا، الحليب يكون يغلي ونضيفوه هيدا تدريجيا حتى اللي نكمل كامل الحليب، وفي نفس الوقت راني نخلط حتى اللي يذوبوا كامل هذوك الحبيبات. دوك يعملوا لنا على شكل حجرات او حبيبات هيدا من السكر، يذوبوا كامل عاده نطفيو عليها النار. نضيف كذلك عطر الكراميل في الاخير، واذا بقاو لنا حبيبات من السكر نصفيوهم في مصفات. في هذه المرحله الكيكه تكون بردت، نعملها هيدا ثقوب بالشوكه كما راكم موضح، ونصفي الكراميل. انا تاني خفت يكون باقي حبيبات من السكر لذا صفيته، لكن لما صفيوه في مصفات تكون تاع اينوكس، لان لو عملته في مصفات تاع بلاستيك تذوب بالكراميل، كراميل سخون المصفات كذلك تذوب معاه. لذا نحضركم عندكم تصفيوه في مصفات تاع بلاستيك. صفيوه هيدا في وحده تاع اينوكس، ونإطالي على كامل الوجه. زينت كذلك الجوانب بالفيتين وشويه فيرميسيل، ما تزينوهاش، تخليوها هيدك تجي بنينه وتجي شابه. نتمنى تجربوها، وصفه رائعه وجد لذيذه وسهله كما شفتوا، ما فيهاش مكونات صعبه. اذا عجبتكم الوصفه اعملوا لايك واشتراك، وفعلوا الجرس اللي بجانب اشتراك ليصلكم كل جديد. الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم.